هو هذه القضيه ديال بالنسبه للكراء ديال المحلات التجاريه. صاحب الملك صاحب العقار ما يبقاش يعيي راسو باش يدير اجراءات اخرى ومساطر اخرى. عندنا مسطره خاصه اللي كينص عليها القانون الخاص اللي هو 1916 اللي كيقول اشنو تيخصنا نديرو ملي المكتري يبني بلا رخصه. شنو كنقصد يبني بلا رخصه؟ وانا كريت لواحد المحل باش يدير فيه واحد النشاط تجاري، وملي دخل داك المحل دوز واحد المده، واحد الساعه بدا كيهريب الحيوط، بدا تيدير السواري، تيحل هادي، تينقص هذا البيت هنايا، يدير شي سده الفوق. هادشي هذا ما عندوش الحق الا كانت الرخصه ديال صاحب الملك، وطبعا محتاج له ايضا الرخصه ديال الجماعه ديال الاداره المختصه. اذا لاحظ هو بانه قام بهذا التغيير بدون رخصه، المساله بسيطه والمسطره واضحه اللي تيخص المكري يديرها. اشنو خصو يدير؟ خصو يصيفط واحد الانذار تيقول له الله يكثر خيرك اسيدي راك درتي واحد دخلتي واحد التغيير في المحل ديالي اللي كريت لك وما خديتيش الرخصه ديالي، وهذا التغيير من شأنه يسبب ضرر بالنسبه لي العقار، فيه زياده في المصاريف والتحملات، فيه تهديد للسلامه ديال العقار، وبالتالي انا راني ما قابلش وكنعطيك واحد الاجل ديال 3 شهور باش ترجع الحال الى ما كان عليه، تردني المحل ديالي كيف كان قبل. الا ما ردوش في 3 شهور تيمشي يدير ديك ساعه الافراغ والاختصاص رئيس المحكمه، يعني استعجالي ماشي دعوه في الموضوع. ورئيس المحكمه تيتاكد من هذه المعلومه وكيتاكد من التغيير وتيشوف بان ما كاينش رخصه وتيصدر الامر ديالو ديال الافراغ، يعني كيكون هناك فسخ العقد وكيفرغ الانسان لانه هذا سبب قانوني وما كيترتبش عليه تعويضات للمكتري. دكتور، ولو تكون اصلاحات بسيطه، مثلا واحد كان محل تجاري بغى يبدل الباب مثلا، يغلق هذا الباب ويديرو في اتجاه اخر مثلا، ما كنتكلمش على الباب الرئيسي. المشرع مثلا قرن هذا التغيير او هذا البناء بواحد 3 ديال المعلومات. قال اللي من شأنه يسبب ضرر، قال اللي من شأنه يزيد في التحملات، مصاريف التحملات وفي المصاريف، وقال اللي من شأنه يسبب او يهدد السلامه. نعم، اذا كاين شروط معينه قرنهم بهذه الشروط. نعم، شكرا دكتور على معلومات اليوم.